Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Une autre séance concernant le repère dans le plan, المعلم puis المستوى. إذن la première paragraphe les coordonnées d'un point. إحداثية نقطة. إذن أول حاجة غنطلقوا للربير أورتونومي دي بلان. الربير أورتونومي هو المعلم المتعامد المنظم. نحاول نوضح لكم كيفاش كنديرو. إذن هنا سوا أو إي et أو جي دو دغوات. إذن عندنا دو دغوات غراديي يعني مستقيمين مدرجين. Leur unité de radiation est respectivement OI et OJ. En plus, on a. إذن هاد OI OJ est égal à 1. وعندنا الضغوات OI est perpendiculaire à الضغوات OJ يعني متعامدان بحال هكا. إذن هادي هي الضغوات OI. إذن أو كنديروها هنا. هي هاد النقطة هنا أو هادي كتسمى l'origine du repère أصل كتسمى أصل المعلم أصل المعلم. هادي كنديرو اليونيتي الأولى فيها بحال هكا. إذن هادي إي. إذن كنديرو دو كنمشيو بنفس التدريجة. يعني هاد المسافة قد هاد المسافة قد هاد المسافة. نديرو هنا 3 مثلا هنا 4 كنبقاو غاديين. وهنا على اليسار عاوتاني موان 1 هنا موان 2 موان 3 موان 4. إذن هادي هي هاد أو إي الضغوات أو إي. الضغوات أو إي اش كتسمى؟ هي هادي كتسمى لاكس ديزابسيس. كتسمى بالعربية محور الأفاصيل. إذن هي أو إي. ندوزو دابا نحاولو ندوزو أو جي. نديروها بلون آخر. إذن أو جي هي هادي. إذن أو جي هي هادي المسافة من هنا لهنا. إذن هادي هي أو جي. إذن عندنا 1 2 3 مثلا نديرو حتى 4. ولتحت عاوتاني كنمشيو موان 1 موان 2 موان 3 كنديرو نفس التدريجات. يعني هاد المسافة راه كتساوي هاد المسافة لأنو عندنا معلم ممنظم. يعني هاد المسافة أو إي كما درناها هي تساوي أو جي يعني هادي كتساوي هادي. إذن هادي هاد كتسمى لاكس دي زوردوني. كتسمى بالعربية محور الآلة تيب. محور الآلاتي. فوالا بوغ ان repère orthonormé. علاش كنسموه orthonormé؟ كنسموه orthogonal. orthogonal علاش؟ لأن عندنا التعامد perpendiculaire ونورمي جات مناش ممنظم لا نورم. يعني هاد orthonormé أورتو هي أورتوغونال جات من التعامد. نورمي جات من نورمي جات مناش ممنظم. يعني ممنظم جات أن أو إي تساوي أو جي تساوي 1. Voilà pour le repère orthonormé. On va accéder à les coordonnées d'un point أو إحداثية النقطة. بالنسبة deuxièmement les coordonnées d'un point إحداثية نقطة. إذا dans un plan rapporté à un repère orthonormé دابا حنا عرفنا شنو الرepère orthonormé. Pour tout point M il existe un couple unique de nombres réels x m y m appelé couple
coordonnées. Du point M. On écrit الساعة M. هنا كنديرو إكس إم أي نقطة عندها الإحداثية الأولى بحال هاكا. من بعد غنشوفو باغ ان إكزومبل. إذا قبل ما نديرو ليكزومبل أغوتينيغ، إذا كاين دي بوان دي كا بارتيكولير خصكم تعرفوها. لو بوان أو، هاد أو هذا كيقولوا ليه لوريجين دي غوبير أو أصل المعلم، أصل المعلم. دي من أو عندو لي كوردوني ديالو، عندو 0 0 جا هنا شي 0 0. قبل هادي ما سميت لكمش، هذا هو كيتسمى لابسيس أو العربية الأفصول. علاش؟ لأنه كيكون في هاد البلاصة، كيكون في محور، كيكون في لاكس دي زابسيس، محور أفاصيل. هذا الآخر نديرو بواحد اللون آخر، هذا كيتسمى لوردوني، الأرتوب بالعربية. علاش؟ لأنه كيكون هنا، كيكون في لاكس دي زوردوني، محور الراتب. إذا بالنسبة لهاد الأو عندها 0 0، يعني لابسيس 0 و لوردوني 0. نشوفو لو بوان إي. لو بوان إي هو هذا، هو هاد النقطة. إذا عندها هاد النقطة عندها 1 كوم أبسيس، ها هو، وما عندهاش، إذا ما عندهاش لوردوني، إذا عندها 0 عقلوا عليها. بالنسبة للجي عندها 0 كوم أبسيس وعندها 1 كوم أوردوني. فوالا. إذا هادو غنديرهم لكم، هادو تعقلوا عليهم، غنخدمو بيهم بزاف، هادو كيخدمو بيهم بزاف، هادو تعقلوا عليهم. ومن بعد نديرو ان إكزومبل. Pour l'exemple, placez ces points dans un repère orthonormé. قال لك حاول توضع لنا هاد النقاط في واحد المعلم متعامد ممنظم. إذا غنبداو ب أ. إذا أ عندها لابسيس الأفصول هو 1. إذا اش كنمشي ندير؟ كنقلب على 1 في لي زابسيس، لاك لي زابسيس هي هادي. إذا ها هي 1، وكنمشي لوردوني ديال أ هو موان 2، يعني الأرتوب هو موان 2. فين غنقلب عليه؟ في لاك دي زوردوني موان 2 هو هذا، وهذا لو فيرتيكال موان 2 هي هادي. من بعد كندير واحد بحال ان ريكتونغل، كندير الإسقاط. إذا غنلقاو النقطة أ هي هادي. إذا هادي هي لو بوان أ. نحاولو نشوفو، نديرو لون آخر، نشوفو مثلا بي لابسيس هو 3. إذا هنا 1 2 3 هو هذا، وعندنا لوردوني هو 0. إذا صافي نحبسو، بعد كيكون لوردوني 0 كنحبسو هنا. إذا هادي هي النقطة بي. نشوفو مثلا سي عندها موان 1 سيغ 2، يعني موان 0.5 فاش في لاكس دي زابسيس. إذا نقلبو على هنا، إذا هادي هي موان 1 سيغ 2 هي هادي، نص ديال موان 1 شتي، نص موان 3 غنشوفوها في لاكس دي زوردوني. هاد موان 3 هادي غنشوفوها هنا. إذا موان 1 موان 2 موان 3. إذا هادي غندير إسقاط بحال هكا. غنلقاو السي هنا في هاد النقطة هادي. نشوفو لون آخر عاوتاني. إذا نشوفو الدي عندنا لابسيس موان 1، هنايا موان 1. إذا هي هادي، وعندنا لوردوني 2، لوردوني هي هاد 2. ونديرو ان ريكتونغل أو الإسقاط. إذا ها هي الدي. نشوفو عاوتاني مثلا عندها 4 في لابسيس، يعني 1 2 3
4 هاهي، وعندها 0 في لي زوردوني بحالها بحال ب، إذا هادي هي نشوفو عاوتاني، نشوفو اف عندها 0 في الجابسيس، يعني مكاين والو هنا، وغنشوفو في لي زوردوني عندها موان 4 موان 4 موان 1 موان 2 موان 3 موان 4، إذا معندهاش، إذا نحطوها هنا، إذا هادي اف. علاش؟ لأنه لي زابسيس عندها غير 0. فوالا كومون لاسي لي بوان. Pour le troisième paragraphe, les coordonnées d'un milieu d'un segment. إذا إحداثية منتصف قطع. إذا soit A et B de points distincts، إذا خاصهم يكونوا مختلفين. دي بلون رابورتي ان رابير أورتونوم، يعني كينتموا لواحد المستوى فيه معلم متعامد ومنظم أو إي جي. إذا هنا كيعطونا لي كوردوني دي بوان أ، إحداثية نقطة أ، إحداثية ديال أ هو إكس أ إيكغيك أ. بالنسبة لي كوردوني دي بوان بي، إحداثية بي هي إكس بي إيكغيك بي. شنو هو المطلوب؟ دون لي كوردوني دي بوان إم. شنو هي إم؟ هي ميليو دي سيغمون أ بي، يعني منتصف القطاع أ بي. إذا بعد كيطلبوا المنتصف ديال القطاع أ بي، إل سيفي نشدو الأفصول ديال أ إكس أ، ونزيدوه نضيفو ليه الأفصول ديال بي، نقسمو على 2، ونشدو الأرتوب ديال أ، نضيفو ليه الأرتوب ديال بي، ونقسمو على 2. إذا هادي هي إكس إم، يعني أفصول ديال النقطة إم، وهذه هي أرتوب ديال النقطة إم. فوالا كومون ديتيرميني لي كوردوني دان ميليو دان بوان دي سيغمون كيلكونك. إذا هنا ان إكزومبل ديتيرميني لي كوردوني دي بوان سي. إذا واحد النقطة سي ميليو دي سيغمون أ بي. إذا عطاونا أ وعطاونا بي، إذا هنا سي إي milieu du segment AB, ça revient à dire que C عندها الأفصول ديال XC و YC. إذا XC لو بغينا نقلبو لها كنشدو نديروها بواحد اللون. إذا كنشدو هاد الأفصول ديال أ هو 3، ونضيفو ليه الأفصول ديال بي هو 1، ونقسمو على 2. غتعطينا 3 زائد 1 هي 4 على 2 هي 2. ولا بغينا الأرتوب ديال سي كنخدمو بالأرتوب. إذا موان 2 نحطوها هنا بليس، ونشدو هاد 2 نحطوها هنا. الأرتوب ديال بي نقسموها على 2. موان 2 بليس 2 هي 0 سيغ 2 هي 0. دونك لو بوان سي اشنا عندنا الأفصول ديالها أو لابسيس هو 2 و l'ordonnée هو 0. Voici comment déterminer les coordonnées d'un milieu. Donc, je vous laisse à la prochaine séance. On va continuer sur le même cours, le orthonorme, et on va voir les coordonnées d'un vecteur, etc.